شباب، شوفوا السفرة اللي راح نسوي لكم اياها هسه. شباب، توقعاتكم الخطار راح يجيني اليوم منو؟ انتظروني. واحلى لبن عريان، الله يرحمك عريان سيد خلف. الله شاهد، هذا التمر كلش حلو. طيب، انتظروني ورايكم القبق ماله عم تجيبون نفسه. هذا النص كيلو ب 2000 دينار، باعوا له. ها جاي تشيس بيه كعك كلش حلو مرتب، واهم شيء شاي من تخلص الفطور. انتظرونا. وهاي البقلاوه الزينه. شباب، من يتمنى يفطر وياي؟ لاحلى متابع. وبشرفكم، من مجرب الموزه ياكلها هي وقشورها؟ بس انتظروني، خليج الفطور اذا ما اكلها هي وقشورها. طبعا شباب، الاكلة بعد ما جايتني، انتظر الطلبيه راح تجيني. هسه بيش الساعة؟ ب5:01. انتم بيش الساعة الفطور عندكم؟ احنا عندنا اليوم بالساعة ب6:13. شباب، واذا عجبكم المقطع الفيديو خلي like وعادة نشر، واليوتيوب مالي الرابط مالي قصدي بال bio.